هذه الطاولة صممتها كورشة عمل حق شغلي إن شاء الله اللي بسويه. طريقتها سوتها السطحة مالتها مو ثابتة تتحرك، خلت لها البلتات تتنقل. ليش سويت الحركة هذه؟ على أساس المنشارة صار لفتها هني وقت اللي أبي أطلعها واستعملها يدوي أقدر أفكها بسهولة بدل ما أقدر الطاولة بكبرها وطلعت. وهذه
محترم. أشوى اللي عندي سبيل. بس الظاهر هذه بلا بعد خطوة. أنا استعملت ريشتين في البداية، استعملت ضعيفة عشان تحدد لي المسار الصحيح، بعدين استعملت اللي أكبر اللي بقياس هذا البراغي حتى يضبط معاي المسافة اللي أنا أحتاجها، يكون بالمسار الصحيح ستريت من الأرض لفوق. أهم نقطة الحين الزوايا بعد ما ثبتهم بالأرض أو شبه ثبتهم، لأن بداية لازم أتأكد من القياسات والاستقامة مالت الأعمدة تكون ستريت من كل الأجناب. أحتاج شوية بس أضبط الخشب حتى يدخل داخل القوالب اللي أنا مسويها لها الحديد، وبعدين أعلم مكان البراغي وأثبتهم بالبراغي حتى يثبتون، وبعدها إن شاء الله أبدأ في تأسيس القواعد الجانبية والداخل. والحين وقت البريك شوي كبتشي.
بدأت البارحة في تثبيت هذه القواعد اللي على الأرض، قواعد الحديد، بعد ضبط الميزان، وسكرتها حوالينها بالسيليكون منعا لدخول الماء داخل الحفر اللي أنا حفرتها بالأرض عشان أثبت فيها المسامير والقاعدة. ولله الحمد تمت العملية بنجاح وضبطت الميزان كله، ولله الحمد طلع مضبوط. هم 6 قواعد، 4 زوايا و2 اللي يشيلون جسر في المبنى. والله وليكم.
أتممت تركيب العمود الثاني، طلع روحي طبعا، لأن اتضح معي بعد ما حفرت على الخشب وركبته في قاعدته إن الفتحة اللي سواها الحداد لافة به سيده، هذا اللي خلى البرغي ما يمشي بالمسار الصحيح. شوي تعبني على ما عدلت شوي الفتحة في الدرل، والحين ولله الحمد ضبط معي. فالآن أنا ركبت عمودين والميزان ولله الحمد طالع ستريت من الصوبين 100%. والله ولي التوفيق.
لله الحمد اليوم قدرت إني أقضي شغل اللطوف 3/4 المشروع 3 جهات مع البراويز اللي فوقهم، قدرت إني أغطيهم بالكامل، كفاني الوقت الحمد لله. يبقى بس عندي الباقي الخشب اللي زاد من البراويز راح أدعم فيه القواعد اللي أنا كنت مسويها من قبل، نفس الطريقة اللي موجودة هناك. هذه الطريقة على أساس إنه ممكن إنه يتحمل أوزان بعدين إن شاء الله إذا استخدمته وحطيت عليه النباتات والأسمدة. فإن شاء الله بكرة أنا راح أبلش في الصنفرة بالكامل. بالنسبة للبرواز بعد ما أخلص صنفرة أشتغل على هذين القواعد، وأكون كذي أنا أنجزت إن شاء الله بكرة نوعا ما شيء من الشغل، والله يسهل الأمور إن شاء الله.